هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونون صحة وعافية. طبعا اليوم اعمالنا جدا حلوة وان شاء الله تعجبكم. اعمالنا تتكون من قطع المحار طبعا باشكال مختلفة، واحتاج لحبات اللؤلؤ، واحتاج جهاز السيليكون. طبعا هو الاشكال اللي انت تحبي. طبعا هذه انا عندي طبعا كمية كلش كبيرة من المحار لان كلش هواية استخدمه. فحبيت اسوي بيها في الديكور، ان شاء الله يا رب يعجبكم. طبعا هذه حتكون قاعدة، حتكون عالية شوية، تشوفوها بنات. اتركها لحد ما تنشف. كلش حلوة اعمال المحار هالشكل هذا. حابة خليكم وياي. وين دخلت حبايبي؟ بهذا الشكل. شوية درجة الإضاءة أقللها بهذا الشكل. ما أعرف حبات اللؤلؤ مبينة، بس من أنا تبين أحلى بهذا الشكل. هاي أول قطعة اللي خلصتها. أبدي بالقطعة الثانية اللون البرتقالي. أخلي واحدة قاعدة، واحدة ألصقها بالثانية حبايبي بهذا الشكل. أكثر سيليكون بهذا الشكل. حبايبي بهذا الشكل، بس تخلوها تنشف. ننتظر وقت. حبايبي بعد ما نشفت أضيف لها حبات اللؤلؤ. هالشكل هذا. وهذا الشكل يصير. هسه ألصقها. تبين بهذا الشكل حبايبي، كل شكلها حلو، وراح اقدر ازيد لها حبات اللؤلؤ بعد. بهذا الشكل اتركها تنشف بعد ما اسوي شكل ثاني. هسه اسوي اللون الابيض. هاي تكون قاعدة. حبايبي بهذا الشكل ازيد لها تنشف. بهذا الشكل اتركها بس تنشف شوية ونرجع لكم حبايبي. بهذا الشكل سويتها، يعني لازم اسوي اشكال مختلفة. هسه الصقها.
قبل هذا كليته خلي احط لها حبات اللؤلؤ. هذا الشكل حبايبي. حبايبي انتهيت من لصق الحبات اللؤلؤ. هسه الصق المحارة. بنات يا ريت تجربوها وتشوفوها كلش سهلة وحلوة، وتقدرون تخلوها بالاستقبال بغرف النوم مالتكم بأي مكان. شكلها كلش حلو جذاب وراقي. خلي تنشف شوي. طيب وهاي انتهيت من تصوير ولصق المحارات. يا رب تكون تعجبكم وهذه اشكالها، واتمنى تسوون مثلها، يعني طبعا صراحة شكلها جدا حلو وراقي. يا رب تعجبكم.